بسم الله. السلام عليكم. ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. انا دكتور احمد الشاعر، سيرتيفايد دنتال فوتوجرافر. ان شاء الله باذن الله النهارده هنتكلم عن الافتر افكت، تمام؟ وهنتكلم على الموشن جرافيك اللي دلوقتي بقى يعتبر موضوع ترندي، تمام؟ وبقى في فيديوهات عنه كتير، وبقى يعني مطلوب بشكل كبير جدا جدا في الماركتنج، وده يعتبر من ضمن الماركتنج الجديد، تمام؟ تقدر انك تعرض حالاتك في وقت قليل جدا، وفي نفس ذات الوقت تقدر انك تعمل حاجات كتير جدا باشياء مختلفه، ودي هتقدر انها تجذب ليك عملاء، سواء اذا كنت انت مثلا دكتور وعايز تعرض حالاتك، وفي نفس ذات الوقت تقدر ان هي تجيب لك برضه نفس الكلام زمايلك اللي هم الدكاتره علشان يتفرجوا على شغلك بطريقه مختلفه جدا، وتقدر انك تبريزنت يور كيسز، تمام؟ بطرق مختلفه جدا وبطريقه هتشد الناس. طيب النهارده هنبدا ان احنا نتكلم ان شاء الله باذن الله عن الافتر افكت. كتيره جدا جدا جدا، وعلى فكره هو سلس في التعامل وسهل جدا مقارنه ببرامج ثانيه من ادوبي. طيب اول ما بندخل، تمام، بيبدا ان هو يديني الواجهه دي، تمام؟ هتلغيها طبعا. الواجهه دي بيبقى فيها البروجكتس اللي انت عاملها وكل الكلام ده. طيب بعد كده هنبدا ان احنا ندخل، هنلاقي الواجهه زي ما حضراتكم شايفين كده، في حاجات موجوده فوق، وفي هنا تولز بنستخدمها، تمام؟ وفي هنا واجهه، وفي هنا الثانيه، هنا الثالثه، وهنا الرابعه، وهنا الافكت، وهنا الاوديو. حاجات كتير جدا هتبدا انك تلاقيها. طيب انا دلوقتي كده خلينا بس نبدا اول حاجه. طيب علشان دلوقتي كده نبدا ان احنا نعمل الفيديو بتاعنا، لازم ان احنا ندخل على حاجه اسمها نيو كومبوزيشن. طيب اول حاجه دلوقتي كده لازم اعرفك يعني ايه كلمه كومبوزيشن. كومبوزيشن هي جايه من كلمه كومبوزيت، وكومبوزيت معناها دلوقتي كده ان حضرتك بتعمل لايرنج، وانا دلوقتي كده محتاج ان انا اعمل جزئيه اللايرنج دي هنا، تمام؟ علشان في الاخر يطلع لي فيديو. طيب دي حاجه. الحاجه الثانيه ممكن تلاقي الاسم ده مختلف، اللي هو الكومبوزيشن ده ممكن انك تلاقيه بروجكت، ايا كان الاسم يعني مسمياته، ولكن هو في النهايه هيطلع لك دلوقتي كده فيديو عن طريق جزئيه اسمها اللايرنج، تمام؟ كل الكلام ده هنفهمه ولكن قدام. طيب انا علشان اعمل الفيديو هبتدي ان انا اضغط كرييت نيو كومبوزيشن. بعد ما ضغطت دلوقتي كده اول حاجه بيظهر لي الكومبوزيشن نيم، وفي هنا حاجات دلوقتي كده اسمها بيزك وادفانسد، كل ده برضه هنقوله قدام، تمام؟ وال 3 دي ريندر، تمام؟ طيب بعد كده هنبدا ان احنا نتكلم هنا على حاجات اسمها البريسيتس. طبعا هنا دي بريسيتس، تمام، بتبقى جاهزه. ايه بقى الموضوع ده؟ الموضوع ده بيبقى دلوقتي كده جواه بريسيت، تقدر انك دلوقتي كده من خلالها تختار وتريح دماغك اذا انت مش حافظ الارقام. طب ايه هي الارقام دي؟ الارقام دي اللي هو الويدث والهايت بتاع الفيديو. هل انت مثلا دلوقتي كده عايزه اليوتيوب، فساعتها اليوتيوب بيبقى ليه كرايتيريا معينه في الويدث والهايت بتاعه، فحضرتك بتبدا انك تدخل الارقام دي هنا، تمام؟ ولكن هنا في بريسيتس، تمام، بتبقى جاهزه للموضوع ده، جاهزه بحيث ان انت مثلا دلوقتي كده عايز تعمل سوشيال ميديا ريلز، وبالتالي ده اللي احنا عاملينه، تمام؟ بيبقى حاجه اسمها فيرتيكال، ده بيبقى فيرتيكال فيديوز، تمام؟ ودي بتبقى ليها علاقه بالتيك توك وكمان الايه الريلز، وممكن الشورتس، تمام، سواء اذا كانت دلوقتي كده في اليوتيوب او على انستجرام او الحاجات دي كلها. طيب بعد كده بتبدا ان حضرتك تختار بقى. عندك دلوقتي كده زي ما قلنا هنا الميديا لاندسكيب دي اللي هي بتاعت اليوتيوب، وهنا بقى حاجات تانية جدا يعني كتير، ولكن هنا بقى على حسب الكواليتي، فاهم قصدي؟ هنا الكواليتي ساعتها هنا هتقل، هنا 1920 في 1080، لكن هنا بقت 1080، تمام، في 720. طيب ايه اللي احنا بنختاره؟ هم اتنين، وتقدر ان حضرتك تغير كل الكلام ده زي ما احنا ما قلنا. ده اللي هو 9 الى 16، وده هو عباره عن اللي هو الشورت فيديوز، تمام، والريلز والحاجات دي كلها. ولكن احنا ممكن ان احنا نعكس الاثنين دول، يبقى 1920، تمام، وهنا نقول عليها 1080. فهو جابها لي بشكل تلقائي سوشيال ميديا لاندسكيب. لو انت رجعت للقديمه هتلاقيها ان هي سوشيال ميديا بورتري، تمام، اتش دي، تمام. طيب في عندي هنا زرار اسمه اللوك اسبكت. اللوك ده من خلاله تقدر انك تغير الاثنين، ولكن مش واحد بس اللي هيتغير، لا انت هتغير الاثنين. بص ركز معايا كده هتلاقي ان الاثنين بيتغيروا، تمام. لكن لو حضرتك انا فكيت دلوقتي كده اللوك، تمام، هغير كل واحد فيهم لوحده. فتعال نرجع للي احنا كنا عاملينه، تمام. طيب 16/9 ده
ده هو اللي ليه علاقه بالحاجات بتاعه اليوتيوب. او مثلا دلوقتي كده لو انت هتعرض حالات كبيره جدا في برزنتيشن زي مثلا السي سي والحاجات دي كلها. طيب الحاجات دي بتفرق على فكره، فخلي بالك. احنا دلوقتي كده عايزين نرجعه تاني للفيديو اللي هو الفيرتيكال، تمام، اللي هو الريل العادي. بعد كده هنيجي نتكلم لازم تخليها هنا سكوير بيكسلز، ما تغيرش في اي حاجه من الحاجات دي خالص. لكن التغيير في الحاجات دي بيبقى لها علاقه بحاجات زي السي جي اي، تمام، واللي هي الفيجوال افكتس اللي هي الكبيره قوي. تمام. طيب اهم نقطه بقى هنيجي نتكلم عليها وهي عباره عن الفريم ريت. يعني ايه كلمه فريم ريت؟ الفريم ريت دلوقتي كده معناها ان انا مثلا سي ان انا هصور فيديو. طيب انا علشان اصور فيديو حضرتك دلوقتي كده انت مش بتبقى واقف في نفس البوزيشن على طول، انت ايدك بتتحرك، عينك بترمش، كل الحاجات دي بتحصل. تمام. طيب الكلام ده بيحصل في جزء اقل من الثانيه. الجزء الاقل من الثانيه هنا احنا بنسميه as a frame. اوكي، احنا بنسميه دلوقتي كده فريم. فتعالى دلوقتي كده انا مثلا هقول لك 30 فريم بير سكند، معناها ان الثانيه الواحده فيها 30 فريم، يعني تقدر الثانيه الواحده ان هي تحتفظ ب 30 صوره او 30 حركه او 30 افكت. كل الكلام ده في الثانيه الواحده. طيب انا المفروض اختار الرقم اللي هو الطبيعي اللي احنا بنمشي عليه، ايه هو رقم 30. لكن بص حضرتك هنا انت عندك ممكن يبقى 8 او 12 او 15 وممكن يوصل ل 120. طيب انا ليه اخترت 30 وليه مثلا ما اخترتش ال 120؟ هقول لك دلوقتي كده رقم 30 ده يعتبر اقل رقم، تمام، تقدر العين ان هي تشوفه من غير ما يحصل زي جزئيه لاجنج، او من غير ما ان العين تحس ان الجزء ده فيك او ان هو صور متركبه، تحس ان الدنيا ماشيه معاك سموث، تمام، وتلاقي ان الفيديو ماشي معاك بكل سلاسه. طيب معنى كده ان انا ممكن انزل اللي هو ال 120 ده، الدنيا هتبقى جميله قوي، هتبقى جميله قوي، ولكن انا عايز اقول لك ان ال 120 ده مش للدنتال موشن جرافيك. هتلاقي ال 120 فريم ده علشان الناس بتستخدمه زي مثلا دلوقتي كده لو انت هبقى ممكن ابقى اسيب لك فيديو للناس اللي هي بتعمل الموضوع ده، زي مثلا الفيديوهات بتاعت الناس اللي هي لو انت مثلا تسمع عن دي فلاش او مثلا الكويك سيلفر، كل الحاجات دي شخصيات من افلام تبع دي سي وتبع مارفل. ممكن انك تدخل مثلا دلوقتي كده وتشوف مثلا دي فلاش مثلا. دي فلاش ده بيجري مثلا بسرعه رهيبه جدا، بيجري بسرعه البرق. طيب الكلام ده علشان ينزله كفيلم او مسلسل او ايا كان، بيبدا ان هو يصور الفيلم بتاعه على اكبر عدد من الفريم ريت، تمام، بيصور على 120. ليه؟ علشان هو بعد كده هيبدا ان هو يعمل زي حاجه اسمها سلو موشن، فهتقل الموضوع ده وهيرجع ويكون بشكل طبيعي ل 30 فريم ريت. لكن لو انا صورت على 30 فريم اللي هو الشكل اللي العين هتقدر ان هي تشوفه بشكل طبيعي، وجيت اعمل سلو موشن، الدنيا هتبقى وحشه جدا والعين هتلاحظ ان ده فيك. فعلشان كده في فريمات كبيره جدا، ولكن دي احنا بنستخدمها استخدامات خاصه، تمام. لكن نهايه الموضوع ال 30 فريم بير سكند ده يعتبر احسن جزء انت هتستخدمه. وهبقى اذكرك دلوقتي كده على جزئيه الفريم ريت، تمام، واعرف ان انا بقول لك 30 فريم بير سكند يبقى انا الثانيه الواحده فيها 30 فريم، والارقام دي عايزك تكون عارفها، تمام، وفاهمها، علشان هنبقى بعد كده قدام نتكلم بالفريمات، فركز معايا، تمام. طيب بعد كده هنعمل على ريزوليوشن. ريزوليوشن حضرتك دلوقتي كده بتبقى على حسب الكواليتي، تمام، بتاعه الجهاز بتاعك، او على حسب الامكانيات بتاعه الجهاز بتاعك. طيب الريزوليوشن حضرتك لو الامكانيات بتاعه الجهاز بتاعتك مش الطف حاجه، تمام، او انت عايز الدنيا تمشي معاك سموث وحضرتك وانت شغال دلوقتي كده وانت بتعمل الفيديو، فلازم تكون عاملها قليله زي كوارتر او ثيرد، تمام. طيب فانا هعملها كوارتر بالشكل ده. بعد كده هنتكلم على الستارت تايم كود. يعني ايه بقى الكلام ده؟ هنا ده بيديك حاجه اسمها التايم لاين. التايم لاين ده اللي احنا هنقدر ان احنا نشوف فيه الفيديو، وده اللي احنا هنحط فيه اللايرز بتاعتنا والاليمنتس بتاعتنا كلها. طيب فانا مثلا دلوقتي كده اول نقطه عندي هنا، تمام، ده هو عباره عن عدد الساعات، تمام، لكن هنا هو عباره عن عدد الدقائق، وهنا عدد الثواني، وهنا عدد الفريمات، تمام. طيب نفس الكلام هنا، ولكن ده الاند بتاعنا، نهايه الفيديو هتبقى عند رقم ايه، او عند ثانيه كام، او عند دقيقه كام، ايا كان دلوقتي كده الجزء اللي احنا بنتكلم عليه. فسي مثلا دلوقتي كده انا هعمل الفيديو بتاعي 15 ثانيه، تمام، و10 فريم. انا بديك مثال علشان اوضح لك النقطه دي، تمام. طيب
بعد كده هنيجي نتكلم على الباك جراوند. الباك جراوند عند حضرتك الوان كتيره جدا، تمام، ممكن انك تغيرها، ولكن في الدنتال موشن جرافيك احنا هنستخدم اللون اللي هو الوحيد ده اللي هو البلاك. ولكن قدام هنبقى نتطرق الى النقطه دي ان احنا ممكن نستخدمها في استخدامات تانية كتير جدا زي افكتات وتاثيرات، ولكن ده هيبقى قدام. وبالمناسبه الحاجات دي هتلاقيها برضو موجوده على الكورس بشكل كامل. طيب بعد ما خلصنا هنبدا ان احنا نعمل دلوقتي كده اوكي. بس قبل ما نعمل اوكي لازم تكون مسمي اسم البروجكت بتاعك، تمام، او الكومبوزيشن. فمثلا دلوقتي كده انا هسميه اساتيك مثلا كيس لدكتور مثلا محمد. حلو الكلام. طيب بعد كده هبدا ان انا اتك على اوكي. خلاص دخلنا فلقينا الواجهه جت معانا بالشكل ده. في الاول كان عندي هنا جزئيه واحده اسمها نيو كومبوزيشن، وهنا حاجه ثانيه ليها علاقه بالفيديوهات والفوتج، ولكن هنا بقى دلوقتي كده ظهرت الايه الجزئيه بتاعه البلاك باك جراوند دي. طيب لو جينا بصينا تحت هنا كده ركز معايا، ده بقى اللي احنا بنقول عليه التايم لاين اللي من خلاله الصور، تمام، هتبدا ان هي تكون محطوطه هنا وهقدر ان انا اتحكم فيها برضو نفس الكلام من هنا. وكل الكلام ده هنبتدي ان احنا نشوفه دلوقتي. طيب عندنا الجزء ده، الجزء ده اللي هو اللي لونه ازرق ده، تمام، ده اسمه انديكيتور. ده بيبدا ان هو من خلاله طول ما انا ماشي هنا في وقت بيتحسب فوق هنا. ركز معايا على الوقت ده كده، بص في وقت عمال بيتحسب فوق. الانديكيتور وانس ان حضرتك وقفته عند نقطه معينه بيبدا ان هو يظهر لك هو واقف في انهي ثانيه وانهي فريم بالظبط. طيب حضرتك لو بصيت فوق هنا عندك 0 ثانيه، ثانيتين، 4 وهكذا لحد ما نوصل لل 15 ثانيه، تمام، و10 فريمات اللي احنا كنا عاملينهم. طيب لو جينا بصينا لتحت هنا هنقدر ان احنا نعمل زوم ان وزوم اوت. ده للايه؟ للتايم لاين. فركز معايا دلوقتي كده على الارقام فوق. هنبص كده هنلاقي ان الارقام عماله بتتسحب. بص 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 ركز معايا، بدل ما كان ثانيتين 4 لا بقى ثانيه 2 3 4 وهكذا. وكل ما هتكمل كل ما هيدخل بقى دلوقتي كده على جزئيه الايه؟ الفريمات اللي انا قلت لك ركز عليها. تمام؟ طيب دي بقى الفريمات اللي احنا بنتكلم عليها، ان كل 10 فريم، كل 20 فريم. ولكن وانس ان احنا عدينا 30 فريم ما بقتش فريمات، بقت ثانيه. ليه؟ لان انا قلت لك ان احنا عاملين الفيديو على ان هو 30 فريم بير سكند للثانيه الواحده. طيب لحد كده احنا تمام. طيب لو جينا بصينا على الكوره اللي هي موجوده دي، تمام، الكوره اللي هي موجوده دي، تمام، دي من خلالها تقدر ان حضرتك زي ما انت شايف كده، تمام، تصغر وتكبر الشاشه بتاعتك زي زوم ان وزوم اوت. تمام؟ طيب ودي الادوات اللي احنا هنبدا ان احنا نستخدمها، ودي اللي احنا ان شاء الله باذن الله هنعرفها الفيديو اللي جاي. وبس كده، بالتوفيق لك.